بنادم كاري بلادو بفرنك، لمن اللي دار الطير راس جدو. ماشي انا اللي قلتها، قالتها الوكالة الانباء الجزائريه. وقتاش قالتها؟ حتى ناض الفيلم دابا. اما كانوا ساكتين ملي كنا كنهضروا عليها، كتقولوا ما كاش منها، كاش منها يا خو، كاش منها يا خو، راك تخرط برك، كاش منها يا خو، راك تخرط برك. معليش خويا، انا نكريها وما نمدهاش. قلت لك انا ما محتاج دراهم، الجزائر خويا ما محتاجاش دراهم، نكريها وما نمدهاش خويا. الانباء الجزائرية اخيرا خرجت بالاعتراف، اخيرا خرجت بالاعتراف. الجزائر ما عندهاش السيادة على بلادها. وكنت قلت لكم واحد المرة راه اكبر سفارة كاينه في الجزائر كاينه ديال فرنسا، 14 هكتار. قراو، انا ما نقول لكم والو، غتفتح لي اخويا شنو قالت وكالة الانباء. قالت لكم بانه اصلا فرنسا عندها السيادة في وسط الجزائر، ماشي شاريه وغا كاريه، وعقارات باثمنه زهيده. تخيلوا اخوتي في الجزائر فرنسا كاريه من 62، ماشي قبل، من 62. انتم غتشوفوها، يعني ماشي تقول لي لا حقا كان عندها قبل ما قبل، non، من 62، من نهار استقليتي كاريه لك الاراضي باثمنه زهيدة باعتراف الدولة ديالك. كتقول لك لا تساوي حتى تتمن داك الاراضي اللي كاريه فرنسا والعقارات لا تساوي حتى ثمن عقار واحد في باريس، عقار واحد. يعني فرنسا كاريه عندك العقارات 61 عقار ولا 64 عقار. السيادة يا جدك السيادة. جبد لي نقرا، جبد لي نقرا السيادة، جبد لي نقرا السيادة، جبد لي نقرا السيادة اخي، جبد لي نقرا السيادة اخويا. وكالة الأنباء الجزائرية قال لك الخارجية الجزائرية استدعت السفير الفرنسي لإثارة القضية. هذه القضية أنها 61 عقارا تشغلها فرنسا على الأراضي الجزائرية بإيجارات زهيدة للغاية. هذا الشيء 16/3/2025. ياك ماشي السفارة، 61 عقار ماشي السفارة. لا دابا ما كنهضروش على السفارة الإخوان، ما كنهضروش على هي، ما كنهضروش على السفارة والقنصلية. 61 عقار، 61 عقار. قرا لي اش كاتبين على 61 عقار والسيادة. واخا. كشفت وكالة الأنباء الجزائرية في مقال نشرته مساء الأحد أن وزارة الخارجية استدعت الأسبوع الماضي السفير الفرنسي لدى الجزائر ستيفان روماتيي لإثارة قضية العقارات التي توفرها الجزائر لفرنسا. ووصف المقال موضوع العقارات بأنه قضية تجاهلتها باريس لفترة طويلة جدا، وأقل ما يقال عنها أنها تكشف عن عدم التكافؤ في المعاملة بين البلدين. اللي قلت السيادة. ويأتي مقال وكالة الأنباء الرسمية ردا على اتهامات صدرت من يمين متطرف تجاه الجزائر بالاستفادة من المساعدات الفرنسية المزعومة وعدم احترام الاتفاقيات الموقعة بين البلدين. يعني راه كانوا مخبينها عليكم، ولما كنا كنطلعوا نقولوها لكم تتقولوا لا ما كاش منها باليغو، ما كاش منها باليغو، باليغو ما كاش منها باليغو. ودابا شنو كان منها ولا ما كاش منها؟ قال لك اسيدي اسمع، وفي تفاصيل ما كشفته وكالة الأنباء يبلغ مجموع العقارات التي تشغلها فرنسا على الأراضي الجزائرية 61 عقارا بإيجارات زهيدة للغاية. كمل. ومن بين هذه العقارات مقر السفارة الفرنسية في الجزائر الذي يغطي مساحة شاسعة تبلغ 14 هكتار على مرتفعات الجزائر العاصمة بإيجار زهيد جدا لدرجة أنه لا يغطي حتى ثمن غرفة خادمة متواضعة في باريس. تخيلوا une chambre de اش كيسميوها، chambre de اش كيسميوها، chambre de bonne ولا اش كيسميوها دوك اللي كتكون في سطح باريس. قال لك السفارة 14 هكتار لا تساوي حتى ثمن غرفة. اقرا لي هذه الجملة. قال لك واخا، قال لك اسيدي على يعني هذا تبلغ 14 هكتارا على مرتفعات الجزائر العاصمة بايجار زهيد جدا لدرجة انه لا يغطي حتى ثمن غرفة خادمه متواضعة في باريس. السيادة يا جدك، السيادة 14 هكتار غير السفارة. اسمع كارثة اخرى. اما مقر اقامه السفير الفرنسي فهو يمتد على مساحة 4 هكتارات ويتم تاجيره بالفرنك الرمزي على اساس سعر ايجار لم يتغير منذ 1962 حتى الاوت 2023. فرنك السيادة يا جدك، بنادم كاري بلادو بفرنك. وعرفتي اش قال لك؟ وهذا مجرد غيض من فيض. واش ندب هك ولا هك؟ أرضوان راه قال لك هذا شوية من بزاف، مازال ما غاديش تندب اصلا، ما وصلناش للنديب. ما كاش منها يا خو، عندنا السيادة. سبتهم ليليا الحبل، بنادم كاري بلادو بفرنك، لمن اللي دار الطير راس جدو. واش من عام كراها؟ 1962. يعني ماشي قبل 62. هذا راه مقر الاقامة، حيت كان السفارة مقر الاقامة. دابا هذا ها فين ساكن، ها فين ساكن، ماشي السفارة. دابا واش هذا الشيء قبل 62 ولا بعد 62؟ منذ 62. يعني الجزائر راه تاسست في 2 plutôt استقلت في 62. تاسست في 62، راه صحيح داك الشيء اللي قلت. هادشي اللي قلت. يعني واحد اليوم كاري لذاك اللي قتلو جدو، البلاد اللي حارب عليها جدو. فرانك. مازال حنا الان دابا في المغرب كنقولوا ما ساويش فرانك. مطيشه كنقولوا ما ساويه حتى فرانك. فرانك اخواني الكرام. جاوب. فرانك ماشي انا اللي قلتها، قالتها الوكالة الانباء الجزائرية. وقتاش قالتها؟ حتى ناض الفيلم دابا. اما كانوا ساكتين ملي كنا كنهضروا عليها كتقولوا ما كاش منها، كاش منها يا خو، كاش منها يا خو، راك تخرط برك، كاش منها يا خو، راك تخرط برك، راك تبرك، راك تكذب علينا يا خو، كاش منها يا خو، كاش منها. كاري بلادك بفرنك اللي قتلك جدك، كاري بلادك بفرنك اللي قتلك جدك. اخوتي الجزائريين، هادشي راه ماشي ليكم نتوما، تنقول لكم بلادكم دابا يوم في يومنا هذا، راه ماشي نتوما اللي كريتو، non، بلادكم بن بله وبوخروبه والاخر اللي جا من ورا الشادلي وهذوك الرباعه كاملين، كلهم كراو ليكم بلادكم بفرنك. السيادة يا جدك، السيادة، السيادة فرنك، فرنك اصاحبي. دابا انت ساوي فرنك، انت دابا ساوي فرنك، تخيل دابا الجزائر ساويه فرنك. يعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شي خوتي، علاش كنقول لكم باننا انا راه كنبغيكم، كنموت عليكم، كنوريكم الحقيقة د بلادكم، ما عندكمش السيادة، حيت انت كاري بلادك بفرنك. ما نبقاش نزيد عليك شي حاجة، انا ما نخسرش عليك دابا شي حاجة اخرى. شي مور ما عرفت كاري بلادك بفرنك، فرنك، قول لي فرنك، قول لي بغيتي. واش بك تتلوط كيما هكا؟ اخي قلنا السلام عليكم، قاعد تتلون كنا اخي لاباس، قلنا السلام عليكم. تفضلي لاله، تفضلي. بغيت غير نسقسيك، انا مش باغية نهضر معاك على الجزائر parce que الجزائر بزاف عليك. لا اختي، لا غير نسقسيك حاجة. ما عليك، ما تسقسينيش دابا، انا كنسقسيك انت علاش الدولة لا الجزائرية. لا، انا طلعت ندير المداخلة تاعي ومن بعد سقسيني. هبطي يا اختي لتحت، انا اللي كنسقسي، الله يرضي على اختي، انا اللي كنسقسي علاش البلاد مكريه بفرنك رمزي. ما يطلعش شي حد يسقسيني حتى نهار ندير لكم حلقة تسقسيني برك، واش يسقسيني برك، ولا تتعطي المداخلة ديالك وقول لي واش ممكن الله يخليك نسقسيك. اما تطلع بغيت نسقسيك برك، ما تسقسينيش برك، جاوبني برك وسقسيني برك من بعد لا بغيتي. ها الزيتون اللي بغيتها. الله يرضي عليك. سولتني على شي زيتون ولا داكشي ياك؟ لا خليني كنحط النقط فوق الحروف. حط النقط يلا ملي تسالي علمني. شي واحد يهز عليا نيفو هو كاري بلادو بفرنك رمزي. زيدش ديك العنتريات وانا وكذا وانا وكذا، انت كاري بلادك بفرنك رمزي. الله يرضي عليك. السؤال انا تنقول لكم الاخوان ديالنا في الجزائر ذنبهم ما عندهمش الذنب، ذنبهم الوحيد انهم كيتبردعوا، هادشي اللي كاين. ذنبهم الوحيد انهم ما تيتيقوناش ملي تنقولوا لهم الحاجة. دابا ها هي بوكاله الانباء ديالكم اللي قالت لك كاري بلادك بفرنك رمزي، رمزي، الله يرحم الوالدين، رمزي symbolique. السلام عليكم. رضوان. سيدي. ادوار، كي دايرة خويا؟ كي دايره؟ الله يحفظك يا لاله، بخير، الله يحفظك خويا. لا، ça va، مليح؟ لاباس خويا، الله يحفظك. كليت غاية رضوان، كليت غايه. الحمد لله، الحمد لله. راك تبان لي شوية صفر رضوان. واخويا كنقلب على واحد جوج فرنك، باغي نكري واحد الولايه. بغيت كاين ولايه؟ وين؟ مراكش؟ انا نوريك اخويا وين، نوريك وين. لا لا، قل لي وين، قل لي. انا نقراها لك في المباشر، قراها له في المباشر خويا، هيا. شنو نقرا بالضبط رضوان؟ قرا له واش مكتوب في واحد البلاد كتكرا بفرنك رمزي. التراث. راك التراث. كما أن مقر إقامة السفير الفرنسي المعروف باسم الزيتون يمتد على 4 هكتارات، يعني 40 ألف متر مربع، ويؤجر بمبلغ رمزي، حيث لم يتغير الإيجار منذ عام 1962 وحتى أوت 2023. شحال مكري؟ شحال مكري؟ مكري يا سيدي، ها هي، ويتم تأجيره بالفرنك الرمزي، ها هي. شحال اخويا هذه فرنك رمزي؟ تفضل اخويا. يزيد فضلك، حنا نكريو رضوان، نكريو، حنا ما نمدوش الارض، ما نمدوهاش. يا ودي تكريب فرنك رمزي. ايه، بفرنك، هذوك غير صحابنا، هذوك الدراهم اللي باقيين يدوهم غير خاوتنا الحراقه اراسا، هذا ما كان. والجزائر كاين دراهم رضوان، كاين. انا متفق معك، كاين دراهم. دابا شوف شكون اللي ساكن، شوف خويا، انا متفق. ساكن. انت عايش في فرنسا، ياك؟ آه، ما تحوش عليا خويا، بغيت تخطبني ولا؟ انتم عندكم الرجال تيتخطبوا. اه، حنا خويا ما نبيعوش الارض، نكريوها، ما خصناش دراهم، ما خصناش دراهم. فرنك باطل باطل، معليش معليش، مهم تكره، مهم تقعد، ايه، مهم تقعد algérien، مهم تقعد الارض جزائرية خويا. لا ماشي، لا لا، ماشي جزائريه، ماشي جزائريه. اه رضوان. ماشي جزائريه. رضوان. ماشي. آه ماشي، كيفاش ماشي جزائريه؟ كراها رضوان، كراها كراها. وغتخرجوا؟ انا نبغي نخرجوا، نخرجوا. وقتاش؟ قرا له وقتاش سال العقد اخويا امين، وقتاش سال العقد؟ من 1962 حتى ل 2023. السفير الفرنسي مازال عندك تما؟ مازال. بصح علاه نطردوا؟ علاه نخرجوا؟ يا ما قلت لكش خرجوا. اه. قلتي ارض جزائرية نهار نبغي، قلت لك ما يمكنلكش، هذيك سفارة وهذيك ارض بلاد السفير كاريها بفرنسا. إيه، بصح ارض جزائرية رضوان، كارينها. بشحال؟ لدرجة ان الايجار ديالها ما كيغطيش حتى الثمن ديال غرفة خادمه. رضوان رضوان، انت هذيك ولا سفاره، انت يجي عندك غير رونو ولا شركة اجنبية تمد له الارض. شوف، الفرق بيني وبينك هو انه انا كنعطيه الارض باش يستثمر ويخدم الناس، وانت كتكري له الارض بدرهم رمزي باش يكون سفير ويجري لك على الناس من فرنسا. لا، سفير خويا عندنا، c'est normal. على انتم ما عندكمش السفارات؟ فرنسا راه كتجري على خوتنا من فرنسا صاحبي. شكون؟ وين جرات؟ وين جرات خويا؟ les OQTF اخي. C'est normal خويا، اللي دار يخلص. هذه كي تمشي، هذه معروفه، كي تمشي لبلاد لازم تحترم قوانين. ولكن اسمح لي. يا خويا، تغلط تغلط تخلص رضوان. انا ما يمكنش ليا نكري بلاد لواحد السيد اللي غيجي يجري لي على ولادي، الحماق هذا درهم. كيفاش ما احنا عندنا تاريخ مشترك بين فرنسا خويا، على دي اسرائيل، يعني ماشي اسرائيل خويا، عندنا بغينا ولا كرهنا عندنا تاريخ مشترك. عندنا مانيش عارف شحال مليون عايشين في فرنسا، كيفاش ما بغيتش دير عندي سفاره؟ واخا نسولك، فرنسا اشنو دارت في الجزائر؟ فرنسا احتلت الجزائر. اي؟ والرجال تاع الجزائر خرجوا فرنسا من الجزائر، والحمد لله يا ربي راهي دروك حره مستقله. متفق معك. هذه يا خويا. فرنسا شنو دارت؟ شنو البشاعه اللي دارت في الجزائر؟ شحال استشهدوا على ديك البلاد؟ شحال تقريبا؟ انا خويا ملايين ملايين، ملايين. وهذا يشرفنا والله. انا متفق. هذا شيء، هذه حاجة تاريخنا. شوف. مشرف خويا، مشرف. شوف. تاريخنا مشرف رضوان. شوف، انا يشرفني انه الرجال لا. اسمع. ما بيناش عليك خويا، ما بيناش عليك. انا راه جدي مذكور في مقام الشهيد، انت بجدك. ايه، هذا جدك؟ شكون جدك؟ شكون؟ جدي المغربي، جدك انت مذكور في مقام. شكون جدك؟ اللي شفتو في القمر ولا؟ واش جدي صعيب عليك تشوفو اخي ديالي؟ اه، تشوفوا جدكم في القمر رضوان. انا جدي بنتو، انت راه كاين واحد الناس باقي عندهم جدهم راه في فرنسا. Les musées. وانت كاين شي ناس عندهم جدهم. يشرف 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 انه يكون عند واحد الانسان جدو musée، يشرفك. هذيك علامة باللي فرنسا دارت مجازر في الجزائر ومازال عندنا وخرجناها، malgré ça خرجنا فرنسا. يعني انا متفق. malgré دارت اللي دارت خرجناها خويا. واش صح، انت اسمع. عندك اسمع بلاتي. اسمعني. اسمع. خليني. اسمع اسمع اسمع. اكثر من 500 جمجمه راها موجودة عندنا، ما قدرناش نرجعوها، رجعنا في 24 فقط. وانت اسمع. اردوان. اسمع بلاتي، اسمع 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 اسمع، اش كانوا كيديروا بهم؟ اسمع وجاوبني على هذه بعدا. كم يكون بالضبط وانت درت اكثر منهم.